السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير. هذا طفل عمره تقريبا 9 سنوات، جاني قبل فترة بسبب موضوع مشاكل في النوم، مشاكل في الدراسة، صعوبات تعلم، عنده نوع من فرط الحركة، وكان في اشتباه في عملية وجود لحمية. عملنا له الأشعة ذيك الأيام، كانت عنده اللحمية جدا كبيرة ومسكرة مجرى التنفس كله تقريبا تماما. صار الطفل يعتمد على التنفس من الفم، والجيوب الأنفية متحسسة وهذا الأنف. إذا اللحمية كبيرة، وعشان نتأكد ونقنع الطبيب إنه بيصير اللحمية اضطرينا نعمل دراسة نوم لسببين. أول شيء عشان نثبت وجود انقطاع التنفس، هل عنده نقص أكسجين أو لا، وفي نفس الوقت عشان لما يروح العملية يكون احنا عارفين موضوع الأكسجين في النوم، لأنه زي ما تعرفون التخدير هو يعتبر بنج قوي، كأنك تدخل الطفل أو الإنسان في نوم عميق جدا. فإذا كان الطفل أو الشخص عنده نقص في الأكسجين أثناء نومه الطبيعي، فما بالك في وضع البنج والتخدير فيكون النقص أشد. فضروري أن نحن نعمل دراسة نوم عشان ناخذ احتياطاتنا. طبيب التخدير ياخذ احتياطاته. بعض الأحيان نطلب من الطبيب التخدير والجراح أنه يعطي الطفل يوم إضافي في المستشفى، خصوصا في العناية المركزة، لمراقبة العلامات الحيوية والأكسجين حتى لا يكون عندهم نقص. عملنا دراسة النوم، وهذه دراسة النوم حوريكم هي الآن أسفل، فيها نقص حاد في الأكسجين. الخط اللي تشوفونه الأحمر اللي فوق هذا هو عبارة عن نقص في الأكسجين وتقطع. فبالتالي هذا المريض يجب أن يروح للتخدير ويحضروه بشكل جيد، وبعد العملية يجب أن يكون في المستشفى على الأقل في ليلة في العناية المركزة حتى يراقبوا الأكسجين ما يكون في نقص. الله يحفظ الجميع، استودعتكم الله.